وفي حيون في العليال انفردت من عالم الغيب في سر ليات تغول لا فخر أسراري بدت فعلات أنا الدسوغي بروغي في السماء لموت وصنجكي نوافح اليود في العليال انفردت من عالم الغيب في سر ليات تغول لا فخر اسراري بدت فعلات انا الدسوي بروقي في السماء لمعت وصيكي من ذا يضاهي تجمعت بي رجال كنت عاهدهم يسائلوني عن حالي فأوهمهم لما أتى الوقت حتما أن أكلمهم رأيت اسمي مكتوبا فقلت له وعندما عاينوا عيني التي كتبت بأحرف من جلال القدرة اتضحت رؤوا مقامي وما باعي له وصلات قالوا جميعا شهدنا بالذي بالتي شهدت عيناك من منح الله الذي فيه شربتها شربة تشي من العلل وكاسها من يد الساقي تقدم لي وقال لي اشرب لك البشرى من الأذل شربتها وابو العباس يشهد لي في مجلس وابو العباس قاضي في حضرة الغوث والأغطاب أجمعه فشاهدوا ما رأوا طابت نفوسهم وكلهم من رجال أميت بالغوث والأغطاب أجمعهم 70 عاما لبيت الله حاميهم في حضرة الغوث والأغطاب جمعهم فشاهدوا ما رأوا طابت نفوسهم وكلهم من رجال طاب ذكرهم أميت بالغوث والأغطاب جمعهم 70 عاما لبيت الله حاميهم نحن الذي سخر الله الوجود لنا ومن لباس التقى والفضل ألبسنا ادخل حمانا الخير والمننا من جاءنا ثم وافانا محبتنا فنحن أوفى لمن وافى نوافيه لي المقام الذي غامد أدلته في الخافضين وجيش النصر جيش النصر دولته تخشى جميع جنود
جنود الكون سطوته. البيت بيتي ومحرابي وقبلته، وصاحب البيت أدرى بالذي فيه. أرح فؤادك تكفى الهم والحزن، كم خائف عندما أم الحمى منا إذا أردت ملوك الكون فعرفنا. نحن الملوك فمن يأتي لخدمتنا لن يخشى ريب الليالي في لياليه. أسلك طريقي تعيش نعمة وهنا، ولازم الذكرى سرا كان أو علنا، ولا تنم كسلا فالزهد فيه قنا. الزهد راحتنا والذكر حرفتنا والعلم صنعتنا نغرى ونبريه. فالعلم بالذكر لا ينفك مغترنا، والجهل صاحبه في قفلة وعلى غل الذي قد غدا بالجهل مفتتنا. يا مدعي العلم والجاه الرفيع بنا، قف عندنا وخذ الماء من مجاريه. تنى المقام وعزا في عواقبه، وقد يحوز المعالي في مطالبه. السيف يحتاج عزما إن ضربت به، السيف لا نعطيه إلا لضاربه، والقوس لا نعطيه إلا لراميه. ولا تخف حقق الآمال والأملا، واترك النوم دع طول المدى كسلا. فجود مولاك لم يكمل وما كملا. طيب يا مريد يا نفسا واصطلح عملا، ولا دم الذكرى واشرح في معانيه. نعطي المريد جميع القصد والمنن، ولا تخف اغتيال الدهر والزمن. اسمع كلامي في سر وفي علنا، انا الدسوغ وكل الكون يعرفني. كل يقول إمام الدين.